يلا، صباح الخير، صباح الفقريات، صباح ما اعرف شو يسمونه. يوم احد الاخوان قاعد الصبح فتح محل على باب الله ولقاه مفلشينه من ورا، مفلشين الحائط من ورا بايقينه. مفلشين محله من ورا. ها. يبلغ المختار مال المنطقه. هذا الولد خطيه قاعد على باب الله من صباحيات الله، مفلشين محله من هنا وبايقين. خطيه على باب الله. محل بعد محل جت من ورا طاكينه بلش ضرب كل مطشات بالشارع. اعتقد صديق كذي. والله ما تسوي. هاي جينا الصبح نفتح لقينا هيك. هاي لا تجي ما شوف ما تجي شوفها بالله. ماخذين قرار خطيه. يبلغ المختار بيه.